السلام عليكم جماعة الخير ومساكم الله بألف خير. معكم مازن العريمي. حبيت أعتذر لكم على صوتي وعكا صحية وتمور إن شاء الله. اليوم معنا ساعة قريبة على قلبي لدرجة ما تتصوروها، لأن هالساعة هي أول مشروع علني حالي في عالم تصميم وصناعة الساعات. هذه الساعة شلتني في رحلة طويلة في البحث والتصميم، والحمد لله قدرت اني احول اللي في الورق الى الواقع. خليني اليوم اعرفكم على اول ساعاتي اللي هي ساعة عريمي 101 بلاك. للأسف هذه الساعة كانت مفروض تكون جاهزة في بداية رمضان، مثل ما ذكرت كان مفاجأة في واحد من الفيديوهات السابقة، ولكن بفعل تغيير التصميم وتجربة أكثر من شيء في آخر لحظة تأخرت شوية، بس الحمد لله قدرنا ننجز هذا الشيء وتكون الساعة موجودة في أرض الواقع. الهدف الرئيسي لهالساعة هو أنه سوف يتم التبرع بقيمة هذه الساعة للمؤسسات الخيرية. جسم الساعة أو الكيس مصنوع من 316L ستيل المقاوم للصدى والمطلي بالأسود، وهذا الشيء يمتد لسوار الساعة اللي بتصميم بريزيدنشال ولكن من ستيل ستيل العادي. والجسم بالنفس مستوحى من تصميم رولكس ستيت جاست أويستر بيربتشوال بالحواف اللي تسمى بالفلوتد بيزل. مين الساعة أو وجه الساعة مستوحى بشكل كبير من ساعات الغوص، بحيث أن الميل الأسود على أسود بمؤشرات التوقيت، بالإضافة إلى نافذة التاريخ اللي موازية للساعة 3 بالأسود بعد، وطبعا بشعار القناة عريمي. واللي يميز هذه الساعة أنها تناسب الناس اللي أعصابها كبيرة أو متوسطة، بحيث أن حجم الساعة بالطول هو 46.6 ملم، وبالعرض هو 40 ملم، وثقل الساعة هو 12.8 ملم. اللي يميز هذه الساعة بعد أن الساعة أوتوماتيكية بالكامل بمحرك سيكو الأسطوري NH35، والمعروف بصلابته وطول عمره، وكثير من البراندات الصغيرة تستعمله. وهذا المحرك يجي ب 24 جوهرة بيحفظ لك التوقيت إلى 41 ساعة. حبيت أعمل لكم هذا الفيديو البسيط عن الساعة اللي سويتها وصممتها، ومثل ما تقولوا جلست فترة طويلة في قلبي وبغيت أسويها، والحمد لله طلعت في أرض الواقع. فإن شاء الله إذا تم عرضها للبيع راح أخبركم هذا الشيء على حسابي في الانستغرام، وبخبركم في أي مصدر بتكون إن شاء الله. وإن شاء الله تكون الساعة هذه فاتحة خير لكل حد، ونفس الشيء الفائدة تطلع منها تكون فائدة حل المؤسسات الخيرية إن شاء الله، وصدقة بنفس الوقت. شكرا لمتابعتكم لهذا المحتوى. إذا حبيتوا هالمحتوى شاركوا مع أحبائكم، وإن شاء الله أشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.